صباح الخير. بديت معكم نهاري من هنايا. غادي نخرج واحد الخريجه وقلت نصورها معكم. المهم انا مازال ما عرفتش شنو غادي نصور لكم، هانتوما معايا في هذا النهار هذا. اختاريت اللبسه اللي غادي نمشي بها، وجدتها. les produits اللي كندير هما هادو. ملي كنكون خارجه ما كنديرش المكياج، ما صراحة كيجيني ثقيل ما كنقدرش عليه. كندير غير l'écran مرطب بعدا هو الاولاني، من بعد ما غسلت وجهي من بعد غادي ندير l'écran، ال baume à lèvres وال crayon قليل فين كنديرو، واخا هكاك ماشي بزاف. خلاص البارفان وصافي. لبسي simple هي هذه. هانتوما معايا في هذا النهار هذا. ما شاء الله النهار مشمش، شوفوا الصباح والشمس داخله. بغيت غير نوريكم هاد ال toner ديال الماء ديال الروز. عرفتي هذا خطير البشرة. خدينا واحد الكمية ديال الروز اللي لقيناها في الماء يكون مغلي، كتخليه تقريبا 24 ساعة، راه باقي ما كملش 24 ساعة. صافي من بعد كتصفي الروز وهذا الماء هذا كتخليه في شي قريعه تكون معقمه مزيان ديال الزاج، وكتبقاي تمسحي به وجهك في البشرة وكيبيضها، كيحيد les taches. زوين بزاف هذا الماء ديال الروز هذا. راه باقي ما كملش 24 ساعة، غادي نخليه مازال تقريبا واحد ساعتين عاد غادي نصفيه. ودابا حيت خارجه donc حتى غادي نجي عاد غادي نصفي، انا غادي ندير ليه اكثر من 24 ساعة. في انا هنا وجدت، كنتسناهم هما يوجدوا. هذه هي اللبسه هكا كتجي simple خفيفة ديال هاد الصيف هذا، هكا مبرده. الصويك ديالي واخا ما كيهز والو صغيور، والصنيدله هي هادي. صافي هذه هي لبستي ديال اليوم. الفطور اختارينا نفطروا في جديدة ان شاء الله، عاد غادي نقبطوا الطريق. كتحمقني هاد الحسوه اللي كيديروا في القهاوي، كتجي لذيذة، عندها واحد المذاق خاص. واخا كنديرها في الدار ما كتجيش بحال هاد المذاق اللي كيديروه هما. المهم كتعجبني بزاف. الفطور اختارينا هاد الفطور اللي كيكون هكا متنوع باش يقبط لينا الجوع ديال النهار تقريبا ال maximum، حيت كتعرفوا ملي كتكوني خارجه كتساراي ولا خارجه ديري واحد ال programme كتنساي الماكلة حتى كتلقاي لها واحد الوقيت. المهم فطرنا وخدينا هاد الفطور هذا كما كتشوفوا متنوع، وان شاء الله غادي نقطعوا الطريق. جينا لكيتايا جيون اللي حلات في زناتة، تبارك الله كبيرة بزاف، فيها بزاف ديال les articles، بزاف ديال les choix. نسيت ما صورتش لكم من الاول، نسيت راسي راني باديه لكم vlog وحتى لاخر لحظة عاد تفكرت. المهم صورت لكم هنا بعض اللقطات في هاد l'espace ديال les jardins وديال les balcons. عرفتوا عندهم بزاف ديال les choix، عندهم يعني تقدروا تدخلوا غير هنا وتاخذوا افكار شنو غادي تقدروا تطبقوا في l'espace ديالكم، بالكون ولا jardin ولا شي جليسه هكا في السطح ديالكم. المهم عندهم بزاف ديال les articles اللي كياخذوا العقل. الاثمنه الصراحة كاين شي حاجة اللي غالية، كاين شي حاجة اللي raisonnable، وكاين شي حاجة اللي دايرين فيها promotion. وما يمكنش نجي لكيتايا وما نهبطش la casa، فيها les articles كيحمقوا ديال les cuisines، ديال décoration، ديال les chambres à coucher، الحماحم، اي حاجة بغيتوها في décoration وفي الماينات ديال الدار غادي تلقاوها هنايا. عندهم des articles اللي فنين بزاف. بالنسبة للاثمنه الصراحة بين وبين، كاين شي حاجة اللي غالية، شي حاجة اللي raisonnable، وكاين شي حاجة اللي كما قلت دايرين فيها promotion. اما les articles فحاجه كتنسيك في حاجة الصراحة، كتدخلي هنايا الصراحة ما كتكرهيش، تاخدي من كل article تاخدي منه حاجة. وحتى لك كنتي دايرة واحد ال budget الصراحة ما كتحيريش من تهزي، واش تهزي هادي ولا هادي. صراحة عندهم داكشي زوين بزاف. واكيد من بعد هاد الجولة في كيتيو في بعض المحلات الثانيين خرجنا تغدينا، خدينا غير هكا fast food. خديت واحد الحاجة من لاكاسا، اكيد غادي نصور معكم مشترياتي في الفيديوهات اللي ماجين. كما شفتوا كنت شاركت معكم واحد ال reel، كنا في الفا 55 وخديت منه بعض المشتريات حتى هما، ومكوموندي شي حاجة اونلاين غادي توصلني ان شاء الله. غادي نشارك معكم فيديو في جميع المشتريات اللي خديت من لاكاسا، من الفا 55، من شي ان كومونديت حتى هي منها des articles اللي فنين، يا ربي يوصلوا على خير، باقي ما وصلونيش، غير يوصلوا اكيد غادي نشارك معكم الفيديو. وغادي نشارك معكم حتى التنظيم ديال هادشي كله ان شاء الله في الفيديوهات اللي ماجين. وهذا هو l'article اللي خديت من لاكاسا، هذا ال présentoir صراحة كيجي غزال في الطبلة هكا حاطه فوق منه شي حاجة. تخيلوا معايا هكا الطبيله منظماها ومتولها بهاد les articles ديال الخشب، كيجيو فنين في المنظر وصحيين، ماشي شي حاجة اللي مصطنعه، غير الخشب. وهذا الخشب ديال l'acacia كما قلت لكم راه هو اللي دارج دابا في الموضة، هذا اللون هذا كيكون طبيعي 100%. المهم انا كيحمقوني، شكون اللي بحالي يكتب لي هكا في les commentaires. بهكا غادي نكون وصلنا للنهاية ديال الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. غادي نخليكم في امان الله الى الفيديو الماجي ان شاء الله.